السلام عليكم، كي دايرين خوت؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ هانيين؟ حالة مزيانة؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكون الامور بخير وعلى خير ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم اسيدي جيت نحكي لكم القصة ديالي مع الارواح، ماشي الارواح الشريرة ولكن الارواح نتوما تفهموها. اول روح صيفطني الله تعالى سبحانه وتعالى، كل واحد وكيعطي الله واحد الميزة اللي شحال نقول لكم، ما عرفتش كيفاش نشرحها لكم، ولكن كيسخرك الله تمشي تعتق روح من الموت مثلا. اول روح اخوتي كانت عندي في 78، ربما وقيلا كانت عندي 6 سنين ونص ولا 7 سنين، المهم باقي صغير، باقي صغير في مرة. كنا ساكنين في واحد الفيرما في الخرجة د وزان، كيعيطوا لها البرصة الخوضة، معروفة عند الناس ديال وزان، كلشي كيعرفها، وكاع الناس اللي برانيين منا كيكون خارج كيلقى واحد الفيرما ديال الليمون. كنا ساكنين تما. المهم تما كبرت انا تما، ماشي كبرت وانما تربيت في ديك الفيرما، دوزت فيها واحد المدة ديال 5 سنين. تما تعلمت نعوم، تما تعلمت نطلع في الشجار، تما تعلمت بزاف ديال الحوايج. كنت كنقرا في المدرسه، نوض الصباح غنطلع بحال الايام، جميع الايام طالع للمدرسه. في الراس ديال الفيرما باش غنقرب للمدرسه، كنت كنقرا في مدرسه القشريين بعيدة على الدار ديالنا بشي 800 متر هكا تقريبا ولا كيلومتر من ديك الدار. كانت مازال الدنيا غير الخلا تما، ما كاينش الديار، ما كاين والو تما، غير الفيرما والزرب ديال الشوك وواحد البيستا كطلع direct. كنخرج في الحومه ديال القشريين وكندخل للمدرسه. المدرسة كانت في داك القشريين. انا طالع مع الطريق وانا كنسمع الصوت ديال البكا ديال دري صغير. بقيت كندور كندور كنقلب فين جاي هاد البكا، جاني الخوف بزاف وانا نرجع للدار. ما لقيتش داك الغوات، ما بقيت كنطالع بعيني، البكا كاين ولكن فين كاين ما عرفتش. كنسمع البكا في جنابي، ما عرفتش فين كاين داك البكا. المهم دخلني الخوف مع الدري باقي صغير وهذا، وانا نهود بحالتي للدار. هودنا عند الوالدة الله يرحمها مسكينه، قلت لها امي راه مع الطريق كنسمع الدري صغير كيبكي في حدا السور ديال الغرسه. ناضت الوالدة هزت الملحف، كان باقي الملحف، ما كاين لا جلالب لا والو، كانوا غير الملحف ديال الصوف كيتلواو فيه العيالات وداك الشيء. طلعنا انا وياها، وصلنا لديك البلاصة باقي داك البكا. كانت واحد الصلاغوه، الشجرة ديال الخروب ديال الصلاغوه طارت، طارت ديك الصلاغوه، ما بقاتش في ديك البلاصة. كانت واحد الشجرة ديال الصلاغوه تما. الوالدة مرا كبيرة كتفهم، ماشي انا بحالي باقي صغير. بقيت كندور بجناب داك انا والوالدة داك الصلاغوه، والوالدة مشات من سميتو من داك القامة ديال الصلاغوه، فيها ثقبه في القاع ديالها مخوره محفوره. طلت الوالدة بحال هكا، كيبان لها ليزار بيض، جبداتو خرجت في يدها الدري صغير، دريري صغيور بالرضيعه ديالو، مصمت ملوي في ليزار بياض كلشي ديالو. الوالدة مسكينه الله يرحمها ناضت كتبكي على ديك الدريري، فهمتي، بقى فيها بزاف. قالت لي ولدي بقى هنايا معاه، انا غنطلع عند المقدم نجيبو ونمشي. بقيت انا مع ديك الدريري كنسكتو كنبربر به هكا في يدي وهذا. ولدي طلعت وجهي واحد الراجل كان هو تا هو لقاني مع ديك الدريري، قال لي اش كتعمل هنا ولدي؟ قلت له انا كنتسنى موي. بقى واقف معايا. او الوالدة ما تعطلتش بزاف وهي تهود هي والمقدم والعيالات الحومه، وكتعرف المراة هادي كتقول هادي وهي والناس والدراري صغار. المهم جاو بزاف الناس، مقدم لعب دورو. ما كان لا تليفون ديك الساعة لا والو. طلع جاب البوليس من ال commissariat، جاب داك اللاند روفر سونتانا باقا القديمه، ديك لاند روفر القديمه. هزينا ديك التريبيه، هزوها الناس، طلعوها في اللاند روفر، طلعوني انا والوالده، هودنا ال commissariat. الوالدة كتهضر وانا كنشوف، قالت لهم راه هذا اللي لقاه وهذا وهذا. المهم خرجنا بحالتنا، كتبوا داكشي اللي كتبوه في داك المحضر، والدري داوه للسبيطار، وانا والوالدة رجعنا للدار. بقيت كنبكي انا على ديك الدريري، فهمتي، ما كانش عندي خاي، بقيت كنبكي عليه، كنقول له انا ما يخليوها لنا، وعلاش عطيتيه لهم، علاش قلتي لهم قدام وكذا. ما يبقى فيا ديك الدريري مسكين. دابا الله اعلم راه راجل كبير دابا، فهمتي. وهاديك الدري مؤخرا انا كنت كنسول عليه، كان رباه واحد ال commissaire اللي عرفت انايا، يعني رباه شي commissaire، الله يسهل عليه، ربي يسهل عليه، الحمد لله خصنا يكون مزيان. المهم هذه الاولى. الروح الثانية عندي 12 سنه، طلعت الدوار ديالنا، كانت كما كتعرفوا يعني العطلات الصيف كيطلع بنادم الاصل ديالو، اللي كيمشي للعروبيه، اللي كيمشي للجباله، اللي كيمشي للمدينه. انا كنت كنطلع للجباله عند جداتي وجدي وعمامي وخوالي وكذا. هادي طلعنا انا والوالده، طلعنا انا والوالدة للدوار. انا بحال ابليس ما كنتهناش. مشينا انا وواحد الدري ولد عمي مسكين، دابا راه غيشوف داك الفيديو يتفكر هاد الحدث. مشينا انا وولد عمي لواحد البلاصة كيقولوا لها صح الرمله، فيها الجلسة، هاد فيها الواد. هاد الواد كان فيه غير الجلوت، يعني غير الضايات كبار ديال الماء، كان باقي ما كيتستعملش الواد، ما كيزرعوش به الكيف، يعني الصيف كدوز الصيف كاملة الواد عامر بالماء، الجلوت كبار، يعني الحوت كدا هادي. المهم خير موجود، كان باقي ديك الايامات هادي. عودنا انا وياه عندك الجلسة نعومو، انا كنعرف نعوم شوية وهو ما كيعرف والو مسكين. المهم دخل لواحد البلاصة يعوم شوية، غطس غطس، كواقف على واحد الحجرة، ديك الحجرة زلقت مالسه، زلقت، المهم طاح في الفندق. انا قبلت على برا جالس كنتشمش، كنشوف الدري كيطلع ويهود، كيطلع ويهود، كيطلع ويهود، كنقول انا مال هذا، وكيطلع هذا، وعرفتو انا كيغرق. اش غنقول لكم اخوتي، في البلاصة تسيبت مع الخرجه، مع خرجتو في يدي، صوتيت عليه هكا، دفعتو بيدي، خرجنا انا وياه مع الجهد ديال التسيبه، خرجتو في يدي، خرجنا انا وياه. وقف، كانت معنا واحد البنت صغيرة تا هي طلعت للدوار، قالت لهم جا عمي كيحييه ضرب ولدو وكذا. المهم هاد الثانية. الثالثة اخوتي عندي تقريبا 14 سنة، وراه هذاك الحدث غير بشي عامين ولا عامين ونص. انا كنت كندير المخاله، يعني بوعر. نتوما الدراري صغار، الجيل ديالنا حنا 2000، اي واحد كان كيخرج يدبر على راسو بلا ما يسعى موه، بلا ما يسعى بواه، بلا حتى شي حاجة. كنت كنخرج كنمشي للزبالات، كندور في الخراب، كندور في الناحية ديال المدينة، كنجمع الومنيوم، كنجمع النحاس، كنجمع صنادة الميكا، كنجمع فيما كان شي زبالة كنت كنمشي ليها. مشيت لواحد الزبالة، عاودت نفس المشكل في وزان. مشيت لواحد الزبالة، بديت كندور كنقلب، المهم كنخربش هنا كنخربش هنا، وانا نطيح في دريري صغيور عاوتاني دكاوار بالروح، ولكن عريان باقي عاد خلاق مسكين، باقي عاد حطاتو ديك خيتي. نقول لكم انا بساعة المكانة قبل ما نجي ولا نص ساعة، المهم باقي طري باقي بالروح. غير هو عنده يومين ولا عنده 3 ايام، المهم باقي صغير الدري، باقي الله ربطولو ديك الصريره ديالو محطوطة عليها غير واحد الكتانه ديال الثوب وملوي في سميتو في الكاغط ديال السيما، الكارطونه ديال داك الباكيه السيما فيها محشي ديك الدري. غير الكرتون، ديك الكاغيط مفتوح ملوي في ديك السيم. المهم شفت تصدمت، بديت كنعيط للعيالات والناس واجي واجي والدراري صغيور وكدا. بعيد عاوتاني نفس المشكل، جا المخزن، جا المقدم، جا الناس، عودنا لل commissariat. بالحق عودت غير انايا. شنو سميتك؟ سميت امك؟ سميت كدا؟ شكون كدا؟ كيفاش لقيتي هادي؟ سماحت انا بديك البركة اللي كنت كنجمع تما في ديك الزبالة كاملة، رحت تما طلعوا هادي. بالحق عطاوني 400 ريال. المهم حطينا ديك المسائل في ال commissariat، كتبنا ديك المسائل عاوتاني كما ينبغي، مشيت بحالي. هاد الثالثة خمسة، الرابعة خيل عالمي، واش ما نعرف واش باقي بالروح، شحال هادي ما شفتو. منين شفتو في 96 تقريبا ولا 97، هادي راه 23 عام. تزواج مسكين، الله يسهل عليه وليداتو تا هو. كنا في واحد البلاصة كنعومو، كيقولوا لا سميتو ديك المرابح، قريبين للمرابح، واحد الدوار راه بعيد على وزان، سميتو في la gare الطياره. من la gare كنفوتوه كنهودو كنصيبو الواد كبير والقلوت كبار، كنا كنهودو تما نعومو نصايدو الحوت. المهم كندوزو النهار ديالنا وكنطلعو بحالنا. الدري مسكين ما كيعرفش يعوم، تسيب طاح غطس بقى كيبقبق حتى هو. المهم تا هو جبدتو خرجتو من الماء، حطيناه ارتاح شي شوية وتنفس. هذا خيل عالمي كنتفكرو مسكين. فاش كاين الدراري دوزنا معاهم الطفولة، كيفاش كتفكرو كتحس بواحد النقص يعني مالي. من ورا خيل عالمي كيجي واحد الدري هشام في la piscine، دفعو خاه حتى هو غرق، ولكن ماشي ديك الغرق، غير la piscine كيكون عامر فهمتي، ولكن كتدرك الموقف كتجبدو، يعني يكون la piscine خاوي ولا شي حاجة ما يوقع اللي وقع، او كيكون بنادم نفسو ضيقه. راه كاين بنادم غير 30 ثانية تحت الماء يقدر يغرق، وكاين بنادم اللي ضرب 3 دقائق و4 دقائق و2 دقائق و2 دقائق ونص. بحالي انا تحت الماء ما عنديش مشكل، ما نغرقش، نقدر نديباسي 5 دقائق عاد تلقاني ميت. حيت كاين فرق في الريه، كاين بنادم اللي عنده الريه كبيرة، كاين اللي عنده صغيرة، ماشي كبيرة في الكبر في الماء، يعني كتخزن. باش كتلقى بنادم كيبقى تحت الماء 10 دقائق او 12 دقائق او ربع ساعة، الله اعلم. راه كاين بنادم كيبقى تحت الماء ربع ساعة، وكاين بنادم اللي تحشاه غير 3 دقائق يموت مرة، ما تعتقوش. شو هو دابا بنادم ملي كيغرق في البحر كتخرجو كتعملو ديك التنفس الصناعي او كتورك له لا صدرو هذا كيخرج داك الماء كيتنفس كيرجع بالروح، يعني كيتعتق مرة كيخرج بحالو. ما علينا، هاد خي هشام من موراه كبير. دابا انايا عندي شي 26 سنة، كنت في مولاي بوسلهام غير بوحديتي، معاياش الدراري صحابي وكذا. ريحت في واحد البليصه، ما ليا ما بيا، ما كنعوم ما والو، غير مريح. الناس كيعومو انا جالس. واحد اللحظة غيتبان لي واحد بنيته لداخل، جرات الموجه ولا داك، حيت كاين بعض البلاصات التراب كتزطم عليها كيخواوك، تكون انت معول على الصح، في الاخر كتلقى فحال بولجا كتخوى رجلك، كتلقى راسك في الفندق بحال هكا طرال. كتبان لي ديك البنيته غطست، ولكن تعطلت وعاد طلعت، تا جا المد، تا جا داك الجزر، يعني بحال جات الموجه هزاتها شي شويش، ولكن فرجعت عاوتاني غطست تعطلت. عرفت انا ديك الساعة كتغرق، واخوك بحوايجي حوايجي وبزطامي وكلشي ديالي. دا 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 براتش الى ليلة. خرجتها، جبدتها عليتها بيدي هكا، خرجت. اخر الرشاب جمعت عليا جوق بالحق. الرشه باقا كترد داك الماء. الماء مالحين ماشي هما الماء حلوين. المهم خرجتها هي مسكينه، وبقاو كتعرف العائلة ديالها والناس، الله يرحم الوالدين وكذا وهادي. زولت عليا ديك الحوايج ديالي وبسطامي وهذا، نشفتو معصر يا ما تعصر. المهم لبستهم هكاك، دوزت واحد شوية نشفو مع الحراره، نشفو ديك الحوايج ومشيت بحالتي. ايوا هادو هما الاحداث اخوتي، وهادو هما يعني الله فاش كيبغي يسخرك تكون انت تعتق روح او تعتق انسان من الموت، او هذا راه كرم كبير وشي حاجة عظيمة كيعطيها الله تعالى للناس. انسان الا شتي شي واحد كيموت ولا شي واحد كيغرق، تكون عندك ردة فعل سريعه، تكون يعني قوي، ماشي قوي في البنيه، قوي في شخصيتك، وتمشي وتحاول تعتق داك الانسان. راه جزاء عظيم من عند الله تعالى، وربي كيسهل لك الامور. واخا دير اللي درتي، كيجيب الله واحد المنفذ ويعطيك الله تعالى واحد، يرزقك الله تعالى واحد الطريق حتى انت منين تفلت ربما بالموت. انا راه تعرضت بزاف ديال الاحداث، بقيت بالجوع مرات عديده، تضربت بالسلاح، طحت من الزيتونه، يعني شي حوايج، وكلهم الحمد لله كنوض فيهم واقف وكنكمل، ما كيوقع لي والو، وفضل من الله تعالى. هذا هو اللي كاين اخوتي، وتحية لكم وتحية الناس صحابي والدراري اللي صوفيتهم، اللي اعتقتهم. السلام عليكم اخوتي، رانا توحشكم. دابا نتلاقاو ان شاء الله ونحيو هاد الاحداث هادي.